السلام عليكم حبايبي، ايش لكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله دائما تكونوا بألف خير، ورجعنا لكم بمقطع فيديو جديد راح نتحدث فيه عن مباراة منتخب سوريا للناشئين مع فلسطين، الموعد والتوقيت والقنوات الناقلة. ايضا راح نتكلم عن اخر اخبار الانتخابات لاختيار رئيس الاتحاد السوري لكرة القدم، وهناك داعمين للمنتخب السوري. ايضا راح نتكلم عن النقل التلفزيوني لمباريات الدوري السوري لكرة القدم موسم 2025-2026، ونشوفكم بعد الفاصل. ورجعنا لكم من جديد، واهلا وسهلا بكم في قناتكم مع حمدكم، وان شاء الله دائما تكونوا بألف خير، ولا تنسوا تضغطون زر اللايك. طبعا يا شباب، بالبداية تكررت الأسئلة عن الدوري السوري ومتى يبدأ الدوري السوري. طبعا حتى الآن ما في أي قرار رسمي متى يبدأ الدوري السوري، ولكن من المقرر بعد اختيار رئيس للاتحاد السوري بعد 20/11 راح يتم الإعلان عن موعد انطلاق الدوري السوري. والدوري السوري اللي تم عمل صفقة كبيرة جدا مع شركة التميز لنقل جميع مباريات الدوري السوري، وأن يكون الراعي الرسمي للدوري السوري. شركة التميز هي شركة إعلانية. هذه الشركة قامت تتواصل مع عدة وسائل إعلامية وتلفزيونية لنقل جميع هذه المباريات، وممكن تكون هاي الشركة، شركة تميز، راح يكون عندها صفحة على الفيسبوك وقناة على اليوتيوب. ممكن راح نشوف جميع المباريات على الفيسبوك وعلى اليوتيوب. أما كموضوع قنوات تلفزيونية حتى الآن ما في شيء واضح وما في شيء رسمي. ايضا بالنسبه للانتخابات، من شوي احد الشباب نزل انه آه، جمال الشريف لديه داعم بقناه البي ان سبور، وراح يكون يدعم برنامجه الانتخابي، وراح يدعم جمال الشريف بتطوير الكره السوريه بالفتره القادمه. وانا والله لست ضد جمال الشريف كشخص، ولكن انا ضد مجموعه كامله وضد قائمه كامله، لانه هاي القائمه لن تخدم الرياضه السوريه. وموضوع الداعم وبي ان سبور وقطري هو عباره عن كلام فيسبوك، لانه لو في دعم كان قالوا انه حمدكو سيدعم قائمه جمال الشريف. اما داعم من البي ان سبورت وداعم من هذا الكلام غير منطقي وغير واضح وغير صريح. هي عباره عن كلام، مجرد كلام فقط لا غير، وما في اي شخص راح يدعم جمال الشريف. هالشيء. الشيء الثاني اللي يتكلم انه هناك مثلا دعم قطري او دعم سعودي لجمال الشريف او لفادي دباس او فراس التيت، ايضا هذا الموضوع كذب. الاتحاد السعودي ولا الاتحاد القطري لا يستطيع دعم شخص، يستطيع دعم اتحاد بعد موافقة الحكومة السعودية او الحكومة القطرية. فمشان ما حد يضحك علينا ويقول لك والله الاتحاد القطري يحب فلان والاتحاد السعودي يحب فلان وراح يدعمونه، لا يوجد صلاحيات للاتحادات بدعم اشخاص. فوالله انا احب دائما احطكم بالصوره واخليكم تفهمون الوضع، لانه الكلام راح يكثر وما بدي حدا ينضحك عليه. انا تواصلت مع احد اعضاء الاتحاد السعودي واكد لي انه الدعم يكون دعم اتحاد لاتحاد، ولكن الاتحاد السعودي لا يدعم الاتحاد السوري الا بموافقه او الحكومه، لانه هذا الدعم يكون بده اثباتات. يعني الاتحاد السعودي لما بده يدعم $1,000,000 لفاي دباس او فراس التيت او جمال، على اي بند راح تدعمهم؟ فيكون ماخذ موافقه من الحكومه، والحكومه هي تعطيه اوكي ادعم بكتاب رسمي. فلا حد يضحك علينا ويقولنا فلان عنده دعم من هذا الاتحاد وفلان عنده، كلهم ما حدا عندهم. اذا ما تجيب دعمك بايدك ودعمك رجل اعمال ومعروف، هذا الكلام كله كذب بكذب. نرجع الى مباراه سوريا وفلسطين في بطوله غرب اسيا، ونعيد انه مجموعتنا سوريا فلسطين والاردن، ومباراتنا 29/10 اللي راح تكون يوم الاربعاء، وراح تكون الساعه 3 عصرا بتوقيت دمشق، 2 عصرا بتوقيت اوروبا. جميع مباريات منتخب سوريا وجميع مباريات بطولة غرب آسيا راح تكون منقولة عبر قناة الكويت الرياضية.
وقناة الكويت الرياضية اللي راح تكون على القمر نايل سات بتردد 11,054 عمودي. طبعا جميع مباريات منتخب سوريا للناشئين راح تكون على ملعب العقبة بالأردن. منتخب سوريا يضم مجموعة من اللاعبين المحليين واللاعبين المحترفين واللاعبين المغتربين. منتخب سوريا راح يكون بقيادة المدرب ياسر مصطفى، وهو مدرب شاب طموح لديه الإمكانيات حتى ينجح به. ومدير المنتخب راح يكون زياد عاجوز، وزياد عاجوز يعتبر من الشباب اللي عندها طموح، حققنا وحط إنجاز سابق وفرحنا مع منتخب الناشئين بتأهل إلى كأس العالم، وإن شاء الله راح يحقق الإنجاز كمدير للمنتخب. طبعا منتخب سوريا يضم قلنا مجموعة من اللاعبين المحليين، ولكن يجب التكلم عن اللاعبين المحترفين والمغتربين. طبعا لدينا من الإمارات اللاعب عبد الهادي الحريري، وهو يلعب بنادي شباب أهلي دبي. وعبد الهادي الحريري يلعب مهاجم ويلعب جناح يسار ويمين، وهو يعتبر هداف من الطراز العالي ولديه حس تهديفي بشكل مو طبيعي، وأنا شفته بعيني واللاعب ممتاز. أيضا لدينا اللاعب محمد المصطفى، وهو ابن الكابتن ياسر مصطفى، يلعب بشباب الأهلي، لاعب خط وسط وصانع ألعاب، يلعب رقم 10 بشكل مميز، وبكرة راح تشوفونه وراح تتفاجئون، مشان ما تقول والله هذا ابنه جا واسطة. مباراتنا مع فلسطين راح يبين وراح تشوفه قدام عينك وراح تتأكد انه مو واسطة. ايضا لدينا اللاعب احمد الفرج، يلعب بنادي الامارات الاماراتي، واحمد الفرج خط وسط ايضا قوي جدا، ولديه الامكانيه ولديه السرعات ولديه المراوغه الجيده. اما من المانيا فلدينا اللاعب عدي الفاشنكي، وفقط مكتوب من المانيا وما نعرف من اي نادي، ولكن حسب ما سمعت من انه من سارا بروكن. اللاعب عبد الله عوض يلعب بنادي حسين اربد الاردني، وهو لاعب ايضا خط وسط. ولكن اللي يعجبني دائما هو محمد وليد الجاسم، ومحمد وليد الجاسم اللي مسمينه امبابي، يلعب بنادي او اكاديميه فرسان الاردن، لاعب لديه المهاره، لديه الحس التهديفي، هداف، بنيه جسمانيه، مراوغه، سرعات، لاعب جاي ليقدم اداء محترم ويطلع. فعندنا 6 لاعبين مغتربين ومحترفين ان شاء الله يقدموا الاضافه للمنتخب السوري. لا ننسى انه منتخب سوريا هو بطل النسخه السابقه لبطوله غرب اسيا اللي حصلنا عليها، وحاليا المهمه صعبه جدا جدا على منتخب سوريا انه يحافظ على اللقب. انا شفت منتخب السعوديه اليوم لعب ضد العراق، كان شرس وكان قوي ولاعبين على مستوى عالي. ايضا المنتخب العراقي لا يستهان به. المنتخب الاردني عمل معسكرات عديده خارجيه ايضا لا يستهان به. فمجموعتنا مو مجموعه سهله، لا يفكر انه راح نفوز على فلسطين وعلى الاردن بسهوله، ولكن بنفس الوقت مشان ما نبخس حق المنتخب السوري لدينا لاعبين ولديهم القدره على تحقيق الانجاز. حبكم في الله، الى اللقاء.